خروج المنتخب المصري على يد الكونغو الديمقراطية. طبعا ده خروج مستحق 100%. واللعيبة بتاعتنا مش شاطرة غير في العيط بعد الماتش. اللعيبة تقع على الأرض وتعيط، وهي لاعيبة فاشلة، مدير فني فاشل. حتى أبو جبل، تقريبا أبو جبل أمه قالت له أنا دعيت لك تبقى من أهل اليمين، فهو مفكر ان عشان امه دعت له قالت له ربنا يجعلك من اهل اليمين يترمي على طول كل كرات ضربات الجزاء على اليمين. والله ابو جبل ده حمار، والمدير الفني حمار، واللعيبه كلها اصلا ما بتفهمش. واحد زي اللي اسمه محمود حماده ده فطران برسيم على الصبح، ده شارب كوبايتين عصير برسيم عشان ينزل يلعب الماتش. تيجي له كوره يستلمها يديها للحارس ويقع. ايه اللعيبه دي؟ اللعيبه دي واكله ايه ولا شاربه ايه؟ خروج مستحق 100%. والله الخروج ده مستحق للمنتخب 100%، لأن المنتخب هيفضل طول عمره كده، هيفضل ذليلنا كده طولة ما في ناس وسخة في قلب اتحاد الكورة وفي قلب الإدارة بتاعة المنتخب، كلهم مصلحجية بيستنفعوا. هيفضل المنتخب طول عمره في الأرض مش هيقوم. لازم الناس دي كلها تتغير، كل الناس دي تتغير. الناس دي كلها تترمي في صفيحة زبالة، في مزبلة التاريخ.